مرحبا أصدقائي. في الفيديو اللي فات كنا وصلنا لونفيرونمون دو لونتربريز. شفنا بزاف ديال لي فاكتور وكنا وصلنا للفاكتور كونكورونسيال، يعني أن المقاولة خاص كاين واحد العوامل تنافسية في السوق اللي محيط بها وفي المحيط ديالها. فالمقاولة خاص يكون عندها واحد الامتياز، واحد لافونتاج كومبيتيتيف او لا كونكورونسيال، يعني واحد الامتياز تنافسي، ان فاكتور كلي دو سوكسي، يعني يكون عندها واحد العامل اساسي للنجاح اللي كتميز بيه على الاخرين. يا اما تكون كتاخد السلعة من عند الممولين ديالها، يعني اون امون بواحد الثمن طيح، بالتالي كتستافد، اما انها كتوزع بواحد الطريقة احسن. وحتى لي كونكيرون ديالها، المنافسين ديالها اللي كاينين في السوق. دونك لونتربريز خصها تعرف هاد المنافسين اللي كاينين في السوق. il doit connaître leur nombre، شحال كاينين همايا، leur poids. يعني لونتربريز خصها تعرف كل شركة منافسة ليها شحال عندها من حصة السوق، شحال عندها ديال المبيعات. لو دوغري دو ديفلوبمون دو مارشي، كنشوفو هاد لو مارشي هذا اللي حنا فيه، واش سي ان مارشي ديلام، ولا سي ان مارشي ستار، ولا فوديت، ولا سي ان مارشي فاشالي، ولا سي ان مارشي اللي هو اون ديكلا. يعني كنشوفوا هذا المارشي واش فيه ميدار، واش فيه صعود، واش هذا المارشي وصل للساتوراسيون ديالو ولا غير باقا راه حالوب، كنجبدوا منه الشيفر دافير ولكن ما بقى عنده فيه ما يزيد، ولا واحد المارشي اللي غادي يطيح. دونك لي دومين استراتيجيك ديالنا اللي حنا خدامين فيهم خصنا نبدلوهم، ونبدلو هاد البرودوي ولا نشوفو شي حاجه اخرى. دونك كنديرو واحد لاناليز كونكورونسيال، كنشوفو هادوك لي 5 فورس دو بورتور. دونك كنديرو بزاف ديال التخربيق. دونك هنا لونتربريز خصها تشوف المكان ديالها وسط من المنافسين ديالها. واش هي الليدر، واش هي تشالنجر يعني كتنافس الليدر، واش هي غير واحد سويفور، واحد لونتربريز اللي تابعاهم وكتقول اللي قالوها كتقول مرحبا. داكوغ. وكتشوف لونتربريز الاستراتيجي اللي خصها تخدم عليها. كتشوف لونتربريز البرودوي ديالها واش سي ان برودوي اللي مختلف، يعني سي ان برودوي اللي هو فيه شي حاجه كتميزو على الاخرين. دونك هنا لونتربريز كدير مجموعه ديال لي شوز. هادشي اللي غنشوفو في اي 6. كاينين دي ماتريس كنديروهم، كاين بزاف ديال الحوايج بحال ماتريس بي سي جي، بيستيل، ماتريس ا دي ال، وبزاف ديال لي شوز. دونك لاناليز ديال لي 5 فورس دي بورتور. دونك هادي لي فاكتور كونكورونسيال. من بين في المحيط ديال المقاولة كاينين دي فاكتور سوسيو، يعني عوامل اجتماعية. دونك ces facteurs concernent l'aspect interne de l'entreprise parce qu'ils touchent à la motivation et à l'implication du personnel. Importance des syndicats, motivation des personnels. دونك العوامل الاجتماعية كما سبق وشفناها، يعني كنشوفوا ليبانويسمون ديال هاد البيرسونيل ولا الفريستراسيون ديالهم. واش هاد لونتر هاد الناس اللي خدامين في الشركه ديالنا واش فرحانين، واش عاجبهم الحال، واش متحمسين يجيو يخدموا، يعني باغيين يجيو، ولا هما صافي كسالى ما بقاوش باغيين يجيو، كيحسوا بالاحباط، ما عاجبينهمش ظروف العمل. دونك كنشوفوا الموتيفاسيون والامبليكاسيون ديال البيرسونيل. كنشوفوا النقابه اللي عندنا والاهميه ديالها، واش عندنا عمل نقابي بزاف، واش العمال كيديروا الاضراب بزاف. كنشوفوا هاد التحفيز والحماس ديال الناس اللي خدامين معنا. سيت اسبي peut infléchir les décisions stratégiques de l'entreprise. دونك هاد الجانب هذا، الجانب السوسيال داخل الانتربريز مهم جدا، ويقدر يأثر على التوجهات الكبرى ديال المقاولة. يعني لونتربريز خصها تكون عندها واحد الغاية، ان الناس اللي خدامين معاها يكونوا مزيانين. غنشوفوا هادشي في ليكول دي غولاسيون ايمان ديال إلتون مايو، ديال مجموعة ديال ليوين وديال ماغريغور، ابراهام ماسلو اللي غيجيب لي بيراميد دي بوزوان. دونك الناس كيكونوا خدامين في واحد لورغانيزاسيون كيكونوا عند خاصنا يعني الناس في طبيعتهم كيبغيو العمل،
يعني انت خصك تحفزو وتموتيفيه باش يزيد يخدم ويعطي، سينو انت كتكون سبب باش انه كيولي كسول ومعكاز وما كيبقاش باغي يخدم. كاين واحد لاداج كيقول لك ما كاينش ان موفي سولدا، مي كاين ان موفي شيف. يعني ما كي يعني عمرك ما الا فشلات لورغانيزاسيون عمرك ما تلوم ليا لي زوفريي ولا تلوم ليا لي سالاري. المشكل دائما خصو يكون في لو شيف ولا في لو ليدر ولا في لو ماناجر، هو اللي ما شافش هاد الناس شنو كان خاصهم. دونك لو فاكتور سوسيال مهم جدا. كاين لو فاكتور ايكونوميك، العامل الاقتصادي. Il s'agit d'abord du système économique dans lequel évolue l'entreprise. يعني خصنا نشوفو لو سيستيم ايكونوميك اللي كاينه فيه لونتربريز، النظام الاقتصادي السائد في البلاصه فين كاينه ديك المقاوله. واش نظام رأسمالي كابيتاليست ولا سوسياليست يعني نظام اشتراكي؟ يعني بحال مثلا الميريكان نظام رأسمالي، الاتحاد السوفيتي واحد الوقت نظام اشتراكي. دونك وكل مود مختلف. مثلا لونتربريز في واحد النظام رأسمالي فهنا كاين لينيسياتيف، كاين لا كونكورونس بور اي بارفيت، كاين لا موبيليتي ديال لي فاكتور دو برودكسيون، كاين عندي لا ليبرتي ديال انني نملك لي فاكتور دو برودكسيون. بالعكس ديال السيستم اللي هو سوسياليست، كتكون الدولة هي اللي كتحكم في وسائل الانتاج وهي اللي كتفرض عليك بزاف الامور. دونك هنا لونتربريز خصها تشوف النظام الاقتصادي كيفاش عامل قبل ما تدخل في واحد بروجي. مي il s'agit surtout de l'évolution des principales variables économiques. يعني لونتربريز خصها حتى هي تشوف هادوك لي زيبوتيز اللي كتقوم عليهم الاقتصاد ديال واحد البلد. لي برينسيبال فاريابل ديال لو كاري ماجيك دو كالدور. لو كاري ماجيك دو كالدور كيبين لينا لي زيبوتيز ايكونوميك على 4 الحوايج: لو شوماج، لا كرواسونس ايكونوميك، لانفلاسيون و لا بالانس كوميرسيال. كيتسمى لو شوما لو كاري ماجيك باسكو امبوسيبل نوصلوا لهاد لي زوبجيكتيف في دقه بربعه بهم، مي كيكون واحد التشكيله اللي هي مزيانه ليكونومي ولو ديفلوبمون ايكونوميك. دونك لانفلاسيون والكرواسونس ايكونوميك اكسيتيرا. دونك لونتربريز خصها تشوف، يعني لونتربريز خصها تدخل مثلا الا كانت لانفلاسيون هادشي غيأثر على لي بري، هادشي غيأثر على لا كونسوماسيون، دونك غيأثر على لونتربريز. دونك هادشي sur la politique économique en matière d'investissement de délocalisation. يعني لونتربريز تقدر دير لا ديلوكاليزاسيون. لا ديلوكاليزاسيون ان لونتربريز البلاد فين كاينه دابا هي مثلا في لا فرانس. لا فرانس مثلا فيها واحد التضخم، نسبة التضخم، الاسعار ارتفعت، الاقتصاد بدا كينكمش. دونك كدير سكن نابيل لا ديلوكاليزاسيون، يعني كتجي مثلا للمغرب، كتجي للمغرب وكتحل فيه فروع وكتستافد من الفيسكاليتي ديال المغرب اللي هي هابطه بارابور لفرنسا، وكتستافد من الخدامه اللي في المغرب اللي الصالير ديالهم هابط بارابور لفرنسا. يعني كدير سكون ابيل لا ديلوكاليزاسيون، يعني كتخرج من بلادها وكتمشي لبلاد الناس، باسكو كاينين دي فاكتور ايكونوميك في البلاد ها هي الاصل اللي ما مسلكينهاش. كتمشي لرومانيا، كتمشي للمغرب، كتمشي للصين وكتخدم بواحد الكو اللي هو هابط. سينو الا وقعوا دي بروبليم ايكونوميك في البلدان فين مشات وبغات ترجع للبلد الام كتسمى لا غولوكاليزاسيون. داكوغ. دونك هادو لي فاكتور ايكونوميك. كاينين لي فاكتور فينونسي، يعني المحيط المالي، العوامل الماليه، المال والاموال. Les facteurs financiers sont constitués par le réseau bancaire، يعني le système bancaire، يعني l'économie d'endettement، يعني الفينانس انترميديي، يعني لي بنك اللي كتسلف من عندهم لونتربريز وكيفاش كيتعاملوا مع لونتربريز والسلوك ديالهم كيفاش داير مع هاد لونتربريز وشحال لو طو دانتيغي اكسيتيرا، واش كيطلبوا دي غارونتي بزاف، واش كيعطيو دي كريدي ولا ما كيعطيوش اكسيتيرا. مي سولون سا تاي لونتربريز بو اكسيدي ا دي ريسورس دو فينانسمون بارتيكولير. دونك لونتربريز كيف ما كان على حساب لا طاي ديالها تقدر تكون عندها ولوجيه للفلوس. الا كانت واحد لونتربريز اللي خدامه مزيان وانتربريز محترمه وكبيره معروفه غتاخد ان كريدي. اولا في اطار لا ليبراليزاسيون فينانسيير
واحد لونتربريز اللي كتمشي للمارشي اوبليغاتير. بالنسبه لي زونتربريز اللي كيكونوا كوتي اون بورس، يعني انا لونتربريز غتمشي تسلف بيان سور انها كتبيع، كدير ليميسيون ديال لي زوبليغاسيون اون كونتر بارتي ديال هادوك لي زوبليغاسيون اللي كدير ليها اللي كتبيع، كتاخد واحد الكابيتال، وكتبقى تفيرسي دي زانتيغي لهداك السيد اللي اشترى من عندها، هذاك لانفستيسور اللي اشترى لي زوبليغاسيون، ان امبران اوبليغاتير كيما شفنا في لوتي فينانسي. دونك هنا لونتربريز كتفينانسا، كتشوف لو طو دانتيغي اللي كاين، réseau de financement spécialisé, CH pour le bâtiment et l'hôtelier, leasing, financement de commerce extérieur, etc. Donc le financement spécialisé يعني مثلا كتكون واحد لا بنك ولا واحد لورغانيزاسيون فينانسيير متخصصه في واحد النوع ديال لي كريدي. واخا هاد لا نوسيون ما بقاتش، اللي دابا ولات عندنا لا نوسيون ديال لا بنك يونيفرسيل، سيتادير لا بنك يونيفرسيل كتعطيك كريدي في اي سيكتور. شحال هادي كانت لا بنك سبيسياليزي، كان لو فينونسمون سبيسياليزي، كان مثلا سي اش بنك يعني كان في ليموبيليي ولوطيلغي، هذا هو التخصص. قرض الفلاحي كان كيسلف غير الفلاحة، دابا لا، دابا تقدر تمشي عند القرض الفلاحي وتاخد كريدي ديال ليموبيليي مثلا، حيت ولات عندنا لا بنك يونيفرسيل. Donc l'entreprise surveille l'évolution des conditions du marché financier, cours de change, taux d'intérêt, etc. Donc l'entreprise دائما كتكون حاطة عينيها على كيفاش السوق المالية والأسواق المالية، لو مارشي دي كابيتو كيتطور، كيفاش دوفيز، التغير ديال الدرهم بارابور الأورو للدولار، نسبة الفائدة كيفاش دايرة. دونك لونتربريز داخلة في واحد المحيط مالي كيأثر عليها بزاف وعلى القرارات ديالها. دونك هذا حتى هو كاين في لي فاكتور في لونفيرونمون دو لونتربريز. كاين عندي دابا شفنا لي فاكتور، يعني لونتربريز كاينه في واحد المحيط، هاد المحيط كتكون من مجموعه من الامور، يعني شي حاجه جوريديك اللي شفنا، تكنولوجيك، كونكيرونسيال، سوسيو، ايكونوميك، فينانسي. دابا غنشوفو l'adaptation de l'entreprise à son environnement. C'est une nécessité. l'entreprise خصها تكون كتعرف تصرف، كتسلك راسها. لونتربريز خصها تكون كيما مشى لونفيرونمون كتمشي معاها حتى هي، تكون حربائيه. لونتربريز كتكون كتكيف مع المحيط ديالك، يعني ما تكونش قاصحه كدير غير اللي في راسها، لا، خصها تشوف متطلبات السوق، تشوف المنافسين، تشوف ليكونومي كيفاش دايره. ماشي انا نقول مثلا انا غنبقى نستثمر في بلادي، وبلادي انا مثلا سيره كتموت فيها الشوماج، الاقتصاد كيركض لا، لونتربريز خصها تشوف مصلحتها وتمشي دير مثلا لا ديلوكاليزاسيون، تمشي لشي بلدان اخرين اللي فيهم الصالير هابط اكسيتيرا وتستثمر. دونك لونتربريز واحد المارشي اللي كيموت وعليه المنافسه بزاف، كلشي ولا داخل ليه، وداك البرودوي معليش طلب بزاف، يعني بدا كيموت، بدينا كندخلوا من الفاشا للديكلان وما كاينش لي بروفي بزاف. لونتربريز خصها تبدل لا استراتيجي، تبدل داك البرودوي، تزيد دير ليه شي غولونس، تبدل شي حاجه في لومبالاج. دونك لونتربريز خصها تكون كتادابطا مع لونفيرونمون ديالها، لي كليون ديالها مثلا ولاو باغيين شي حاجه جديده، ولاو باغيين شي تكنولوجي جديده، خاص لونتربريز تمشي ديفلوبي راسها وتشيرشي مزيان وتجيب لهم شي حاجه اللي كتناسبهم. دونك ضروري سي اون نيسيسيتي ان لونتربريز كتادابطا مع لونفيرونمون ديالها. L'environnement de l'entreprise comprend plusieurs sphères sur lesquelles il n'a pas toujours la possibilité d'agir, ou qui ont pourtant une influence déterminante sur son existence et sur sa stratégie. قالك المحيط ديال المقاولة في مجموعة من الأمور، في مجموعة من لي سفير، يعني مجموعة من العناصر اللي هي خارجة على لونتربريز، اللي لونتربريز ماشي ديما عندها ديك الإمكانيات أنها تتحكم فيها. شي حوايج اللي هما كيأثروا على لونتربريز بواحد الشكل فعال، وكيأثروا على الوجود ديالها، وكيأثروا على الاستراتيجية ديالها. Il s'agit essentiellement de la réglementation des comportements du consommateur, des réactions de la concurrence, etc. Donc
القوانين القوانين اللي كاينه في البلاد، كيجي مثلا رئيس الحكومة كيخرج بواحد القانون مثلا، وهذاك القانون مثلا كيمنع مثلا لونتربريز، كيمنع عليها انها اننا مثلا في اطار كوفيد 19 غنسدو القهاوي مثلا من 8 لتحت. دونك لونتربريز ما تقدرش تاثر على رئيس الحكومه تقول لي لا، قانون هذا كيخرج. دونك هي هادشي كيأثر عليها بواحد الشكل، كيتأثر على الربح ديالها وكيأثر حتى على الاستراتيجي ديالها. ممكن انا لونتربريز عوض ما كانت كتحل مع كان انا اكزومبل كتحل مع 11 10 الصباح، هذاك مول المحل ولا يحل مع 6 الصباح، وزاد واحد البارتيي فيها المسمن وشي تخربيق، باش انه يعوض هذاك السدان اللي كيسد بكري مع الثمانية. دونك جا واحد لا ديسيزيون من الفوق، دي ريغلومون اللي خلاو لونتربريز تبدل لا استراتيجي ديالها، ولكن لونتربريز ما تقدرش تاثر على هاد لي ريغلومون ولا تحيدهم. داكوغ. لو كومبورتمون ديال لي كونسوماتور مثلا لي كونسوماتور ما بقاوش كيستهلكوا واحد الحاجه، مثلا واحد لونتربريز اللي مثلا السينما مثلا، ما عرفتش شي اكزامبل. الناس مثلا ما بقاوش كيبغيو واحد الحاجه، تبدل السلوك ديالهم، فالونتربريز ما خصهاش تبقى بحال مثلا هادوك الشركات اللي كانوا كيديروا لي سي دي واحد الوقت. دونك الناس ما خاصهمش يبقاو الشركه، الناس ولاو باغيين يتفرجوا في انترنت مثلا، نتفليكس ودوك الشركات اللي بحال هكا. دونك لونتربريز خصها تحيد عليا داكشي ديال لي سي دي روم وداك التخربيق، وخصها تستجب للمتطلبات والحاجيات ديال الزبائن ديال المستهلكين، باش حيت هي ما تقدرش دير شي حاجه، لان كيكون واحد التغير جماعي في السلوك ديال المستهلكين. الرياكسيون ديال لا كونكيرونس، بحال مثلا مني انت كتنوض كتهبط الثمن، كتنوض كتدخل راسك في واحد الكيغ دي بري، حرب ديال الاثمنه. كتهبط الثمن، هذاك المنافس ديالك تا هو كيهبط الثمن، الاخر كيهبط الثمن، فانت كتقول غنهبط الثمن باش الناس يشريو البرودوي ديالي ونكبر حصة السوق. ولكن ملي انت كتهبط الثمن كيجي الاخر تا هو كيهبط الثمن، وكتبقى انت تهبط وهو يهبط، حتى كتخرج على راسك وكتنقص من المارج بينيفيسيير ديالك. ربما هو يكون عنده دي ريزيرف وعنده الفلوس عليك، ولا عنده مثلا واحد ليفي ديكسبيريونس وعنده واحد ليفي دابرونتيساج وكينتج بواحد الكو قل منك، جيتي تهبط تا هو ما عنده ما يسالي، يقدر يهبط وما يتاثرش الربح ديالو، وها انت خرجتي على راسك. دونك لو فيت ديال انك تبقى خدام بواحد البري، بعض المرات كتفرضوا عليك لا كونكيرونس، الرياكسيون ديال لا كونكيرونس، وانت ما تقدرش دير شي بري اخر، حيت هذاك هو البري اللي كاين في السوق، ما عليك الا تمشي معاه، الا كنتي غادي تجي ان يعني انت تقدر تافيكتي بشي حاجه قليله. دونك لا كونكورونس كتاثر عليك، يعني كتحدد وكتقدر هذيك لا كونكورونس تاثر حتى على الوجود ديالك. Donc, lorsque des changements significatifs interviennent, l'entreprise doit autant que faire se peut s'adapter en redéfinissant ses propres caractéristiques, notamment en procédant au changement de ses finalités, de son organisation, de ses règles de fonctionnement et des moyens mis en œuvre. Donc l'entreprise ملي كتشوف واحد الشونجمون في المحيط ديالها، الزبائن ولاو باغيين شي حاجه جداد، المنافسين داروا شي تخربيقه جديده، ممكن ينوض واحد السيد يهبط الثمن، ولكن هو شنو غادي يدير؟ غادي يزيد في الكاليتي وغادي يلعب على شي حوايج اخرى. دونك انت راه هبطتي الثمن مشيتي فيها، ما غيديها فيك حد. يعني هنا لونتربريز خصها حتى هي تلعب على بزاف الامور. بغيتي انت مثلا تبقى بنفس الثمن، ما تهبطش الثمن حيت ما قادرش، حاول تلعب على السيرفيس ابري فونت، تلعب على ديزاين، تلعب على شي حاجه باش انك كتبدل من لا استراتيجي ديالك. تحاول تنقص من لي كو في داخل لونتربريز، تنقص من تاوغمونتي لا برودكتيفيتي ديال الخدامه اللي عندك، تحاول تبدل لي زوبجيكتيف ديالك. دونك لونتربريز خصها دير جميع الوسائل اللي عندها في يديها
باش انها كتكيف مع المحيط ديالها، كتادابط ضروري. Donc néanmoins, lorsque les modifications sont trop importantes et impliquent des modifications profondes qui dépassent ses capacités internes, l'entreprise doit nouer des relations de complémentarité avec d'autres entreprises pour atteindre ses objectifs. Donc parfois l'entreprise ما كتقدش على المنافسة، كيكونوا الشركات يعني غير كياكلوها في السوق. الزبائن باغيين واحد لا تكنولوجي اللي ما عندهاش هي باش غادا تخدم. الدولة فارضة عليها قوانين. دونك لونتربريز باش انها تقدر تعيش وتبقى اشنو كدير؟ كتنوض، كتعاون مع شركات اخرين وكتكامل هي وياهم. كتنوض مثلا كتمشي كدير كونطرا مع واحد الشركة اخرى وكدير ليها لا سوتريتونس. بحال مثلا واحد لونتربريز كانت مثلا اتصالات المغرب، كانت هي كدير الكابلاج وهي كتحط هذوك لي امسان وهي كتحط الماتيريال. ملي كتولي المنافسة كثيرة كتولي هي ما كتبقاش دير هادشي، كتجيب شركة أخرى كتعاونها باش تعاونها على السوق، باش أنها تقدر تادابطا وتكيف مع المارشي ديالها. كدير واحد استراتيجي دامبارتيسيون، يعني كتسوتريتي لها واحد البارتي من الميتي ديالها كديره الأخرى في بلاصتها. اولا مثلا كتجي واحد الشركه كدير واحد الفيزيون مع واحد الشركه وكتكون واحد الكرواسونس جلوبال كيستافدوا منها الشركات بجوج، يعني كيكونوا المصالح الاقتصاديه ديالهم كتشترك وكيتجمعوا وكيديروا واحد الاهداف مشتركه بيناتهم. دونك هادشي كامل باش ان لونتربريز تحقق الاهداف ديالها. دونك لونتربريز دائما كتحاول انها كتادابطا مع المحيط ديالها. دونك شفنا هاد لابارتي l'impératif d'interdépendance entre les entreprises. Donc, les entreprises ضروري ما كيدخلوا في تواصل بيناتهم، ولي زونتربريز بز منهم خاصهم يعتمدوا على بعضياتهم. يعني ما يمكنلكش انت تكون بوحدك في السوق. لي زونتربريز مثلا انت كاونتربريز راك انت معتمد على واحد الفورنيسور اللي غادي يشري اللي كيعطيك لا ماتيير بروميير، ومعتمد على واحد لا مارك دو ديستريبيسيون اللي كديستريبي لك لي برودوي ديالك، ومعتمد على واحد لونتربريز اخرى اللي كدير لك ترونسبور ديال السلعه ديالك. يعني كاين واحد لانترديبوندونس ما بين لي زونتربريز، يعني لي زونتربريز فيما بيناتهم شي كيعتمد على شي، وهذا الشيء كيفرضوا علينا لو مارشي. Donc l'environnement concurrentiel dans lequel évoluent les entreprises n'est pas parfait. Donc هذاك المحيط التنافسي فين لونتربريز كاينه وكتشتغل ماشي شي حاجه اللي هي كامله ويعني واعره. دونك الا مشينا للواقع de plus en plus l'entreprise sont liées entre elles par des accords qui limitent leur liberté d'action. Donc الواقع اللي كاين هو ان لي زونتربريز دائما بيناتهم واحد الاتفاقيات وكيسنيو مع بعضياتهم دي كونطرا. هادشي اللي كيحد من الحريه ديالهم. يعني ما كايناش واحد لونتربريز اللي هي كبيره كدير اللي بغات في السوق، لا، ضروري ما كتهبط للطابله وكتناقش وكتنيغوسي مع الشركات الاخرين، حيت ما كايناش غير هي بوحدها. De même, l'accélération des processus de concentration financière a abouti à la constitution de grands groupes industriels ou financiers. Donc, l'entreprise ملي كتبغي تكبر وكتبغي تغلاض ودير الفلوس ما كتكبرش بوحدها وكتغلاض بوحدها. دونك لونتربريز دائما كتلقى واحد التجمع صناعي كبير او مالي كيولي واحد الهولدينغ ولا واحد القطب مالي كبير فيه بزاف ديال الشركات. Il s'ensuit que l'importance des capitaux limite l'accès des entreprises concurrentes sur le marché. يعني l'entreprise بوحدها ما تقدرش. فكيجيو دوك الشركات الكبار باش يحافظوا على باش انت تحافظ على بلايصتك في السوق، كتمشي كدير ايدك في واحد الناس، في ايد الناس اللي كتعرفهم، دوك الناس اللي كتستافد منهم وكيفيدوك. ما كديرش فيها واعر وتبقى بوحدك، لا، هذوك الناس اللي انت كتستافد منهم كدير يدك في يديهم وكتخدم معاهم حيت في مصلحتك تكون معاهم. فملي كيتجمعوا دوك الشركات بعضياتهم وكيشكلوا واحد القطب مالي كبير وكيشكلوا واحد الاستثمارات كبيره وكيولي عندهم واحد راس مال كبير،
فهما كيديروا واحد البارير ا لونطري بالنسبه لهذوك الشركات البزاق اللي يلاه باغيين يدخلوا للسوق. كيديروا لهم واحد الحاجز كيمنعهم من الدخول. بحال مثلا كتلقى واحد الشركه ارتبطت مع واحد 4 الشركات اخرين وتجمعوا فيما بيناتهم، وداروا واحد الامبراطوريه متوحشه في واحد المجال مثلا ديال الاتصالات، واستثمروا استثمارات وداروا اشهار وتعاونوا بيناتهم. غادي يجي واحد باغي يدخل ينافسهم، ما غيقدرش يدخل لهذا السوق لانه هذا السوق كبر منه، كبير عليه، لانهم هما كبروا السوق، هما داروا استثمارات وداروا اشهارات، ولاو كيبيعوا بواحد الثمن هابط اللي ما غيقدش عليه هوايا. الا جا يدير راسو فيهم غادي تقهر. دونك هنا هما كيبداو كيخليو كيديروا دي باغيير ا لونطري باش ان اي واحد غيدخل جديد كيليميتيوه ما يقدرش يدخل. داكوغ. Par conséquent, l'entreprise doit tenir compte des interdépendances qui la lient à l'ensemble du tissu économique. Donc l'entreprise دائما كنتيجة على هادشي اللي شفنا دابا واللي قلنا، l'entreprise دائما خصها تشوف هذيك الترابطات اللي كتربطها بالاقتصاد بالنسيج الاقتصادي. En effet, à cet effet, des relations de complémentarité peuvent être nouées avec d'autres entreprises sous forme de fusion, d'absorption, d'association, etc. Donc كما قلنا، دونك ملي كتمشي للواقع، لونتربريز ملي كتبغي تكبر وتغلط كتبدا كتربط واحد العلاقات مع لي زونتربريز الاخرين باش يكون واحد التكامل ما بينها وبينهم وباش تقدر تعيش. يعني انها كدير دي استراتيجي دو كرواسونس، يا اما هذيك كتسمى كرواسونس اكسترن، حيت كاين الكرواسونس انترن يعني الانتربريز نفسها كتزيد توسع راسها من الداخل وتبني وزينات وتبني فروع، او لا كرواسونس اكسترن يعني الانتربريز كتكبر ولكن كتكبر انها كتمشي كتناسب ولا كتزوج بشركات اخرى. بحال مثلا كدير فيزيون. فيزيون يعني شركه كتذوب مع واحد الشركه اخرى وكتنوض لينا شركه جديده. اولا كندير ابسوربسيون يعني كتجي واحد الشركه كتمص واحد الشركه بي كتحيدها من السوق كتشريها وكتبقى السميه ديالها هي بحال اورانج مني دارت مع ميديتال، خدات ميديتال وبقات غير اورانج هي اللي بقات. اسوسياسيون يعني كندخل معاها كتبقى انت عندك كابيتال ديالك وانا عندي كابيتال ديالي، ماشي خديتيني استرطتيني ولكن حنا بجوجنا كاينين. دونك هادشي راه غتقراوه في الماركتينغ استراتيجيك في الكرواسونس اكسترن. الناس اللي قراو الماناجمنت عند مسيو حيسون راه غيكونوا قراو هادشي. En plus des relations de complémentarité, l'entreprise peut s'insérer dans le cadre d'ensemble économique. يعني l'entreprise كتكون كما قلنا كيعاود نفس الفكرة، يعني داخلة في واحد العلاقة ديال التكامل، يعني في واحد الإطار ديال واحد التجمعات اقتصادية. À travers l'appartenance à une filière, la firme cherche à identifier les maillons générateurs de profits élevés ou de développer des relations de complémentarité avec d'autres entreprises en amont et en aval de la filière. Donc la filière هو واحد السلسلة اللي كيدوز منها واحد البرودوي. بحال مثلا واحد لونتربريز، عطيتكم اكزومبل ديال ديك الشركة اللي كتبيع الحليب. دونك هذيك لونتربريز شنو هي لا فيليير؟ هما كاع هادوك لي زونتربريز اللي كيكونوا مني هذاك الحليب كيجي من عند البقرة وكيدخل وكيتخشى واحد لومبالاج وكيولي واحد المنتوج وكيمشي وكيتحط عند واحد الشركة اخرى. يعني كتلقى مثلا هنا كتلقى 3 الشركات ولا 4 الشركات. كتلقى مثلا هاد لا فيليير اشنو فيها واحد الشركة اللي كتنتج الحليب، كتربي البقار وكتعلفو وكتنتج الحليب. فيها واحد الشركة اللي كتشري داك الحليب وكديرو في الامبالاج. فيها واحد الشركة اللي كتاخد هداك الحليب وكتحطو عندها كتبيعو للناس، كتشريه بالجملة وكتبيعو للناس، يعني اونتربريز كوميرسيال. هادو كلهم داخلين في واحد الفيليير، في واحد الشين دو فالور كيدوز منها هاد نسيطرو ديال الحليب ولا هاد البرودوي هذا. يعني لونتربريز شنو كدير؟ لونتربريز كتدخل في واحد الفيليير، كتانتيغري واحد الفيليير اون امون اون افال. علاش؟ باش انها كتخلق واحد النوع ديال التكامل. يعني لونتربريز كنمشي انا عند واحد كندير واحد الشراكه مع واحد الشركه، نقول لها انت بقاي تحلبي الحليب ودفعي ليا. وكندير شراكه مع واحد الشركه اخرى كنقول لها انا غنبقى نبيع لك بالجمله وتبيعي للكليون.
يعني كتدخل في واحد الفيليير باش انها كتطور من العلاقات ديالها وكتخلق واحد النوع من التكامل مع دوك لي زونتربريز اللي كيجيبوا ليها السلعه والماده الاوليه، ومع هادوك لي زونتربريز اللي هي كتدفع لهم السلعه. هادوك اللي كيجيبوا ليها كيتسماو اون امون، واللي هي كتدفع لهم كيتسماو اون افال. D'accord? Donc de même, l'entreprise peut s'insérer dans le cadre d'un bassin économique ou bassin d'emploi pour pouvoir atteindre ses objectifs. يعني كاين بزاف ديال الامور. l'entreprise تقدر تدخل في واحد groupement d'intérêt économique، واحد جوان فونتور، واحد يعني كاين بزاف ديال لي فورم، كاين بزاف ديال لي استراتيجي دامبارتيسيون، استراتيجي اكسيتيرا. كدير واحد السو تريطونس، ولا كدير كونسيسيون، ولا كدير فرانشيز. هادشي راك غنشوفوه في الماركتينغ استراتيجيك. باش ان لونتربريز خصها كاين واحد كتعتمد على لي زونتربريز اخرين، وهادشي كيفرضوا عليها السوق باش انها تقدر تعيش. دونك هنا يعني خلاصة، هذه هي لونتربريز كاينه الوسط. يعني وعلاقتها مع المحيط ديالها. كاين عندي لونفيرونمون جوريديكو انستيتيسيونيل اللي فيه هادوك لي ريغل دو جو اللي كينظموا ليا لو مارشي، القوانين. l'environnement socio-culturel ou le comportement des consommateurs, etc. L'environnement géographique et démographique, l'entreprise, l'emplacement ديالها فين كاين و البوزيسيون ديالها و l'environnement, etc. L'environnement financier, le marché des capitaux, les banques, économiques, sociales, etc. Donc, l'entreprise a des flux مع les environnements. Donc, il y a des flux financiers, des flux physiques, donc des flux indirects, etc. Flux d'informations. Donc, l'entreprise, كما قلنا بحال مثلا هنا l'environnement socio-culturel كاين عندي un flux d'informations. l'entreprise كتعرف l'entreprise كتاخد دي زانفورماسيون من عند الدولة، يعني كتكون عارفة القوانين، عارفة الإجراءات، عارفة المساطير، وتا هي كتعطي دي زانفورماسيون، يعني كتعطي معلومات. l'entreprise كتربطها مع l'environnement financier واحد الفلو فينونسي، يعني فلو فينونسي فيه لونتربريز انها كتحط مثلا كدير لي زانفيستيسمون، كتشري دي كتستثمر في اسهم، كتاخد دي كريدي، كتاخد دي فلو في ديال لانفورماسيون. يعني لونتربريز كتاخد معلومات على لو طو دانتيغي، على داكشي اللي كاين في المارشي، اكسيتيرا. دونك لونتربريز هي دائما في واحد التفاعل مستمر مع المحيط ديالها، المحيط ديالها اللي فيه بزاف ديال لي سفير. دائما كتيشونجي، كتبادل دي فلو، يعني كتواصل من خلال دي فلو فيزيك. دي فلو فيزيك اللي بحال انها كتقدم كتبيع لي برودوي، لي بيان اي لي سيرفيس ديالها، هذا سي ان فلو فيزيك. كتاخد دي بيان ديكيبمون ولا لا ماتيير بروميير، هذا سي ان فلو فيزيك. كتخلص دي زانتيغي، هذا سي ان فلو فينونسيي. كتستقبل معلومات على القوانين اللي في البلاد، هذا فلو دان لانفورماسيون. دونك لونتربريز كتيشونجي مع لونفيرونمون ديالها 3 تيب دو فلو. كاين دي فلو فيزيك، فلو فينونسي، فلو دانفورماسيون. فلو فيزيك يعني سلعة ولا شي حاجة اللي فيزيك، فينونسي العاقل الفلوس، و انفورماسيون هي معلومات كتيشونجيها مع المحيط ديالها. دابا غنشوفو في شابيتر 3 تيبولوجي دي زونتربريز. دونك انتربريز يمكن لينا نرتبوهم ونصنفوهم الانواع. كاين انواع ديال لي زونتربريز. Le tissu économique se compose d'une foultitude d'entreprises très diverses. يعني النسيج الاقتصادي ولا ليكونومي ديال البلاد كاين واحد العدد هائل ديال المقاولات المختلفين. كل مقاولة، هذه مقاولة كبيرة، هذه مقاولة صغيرة، هذه مقاولة ديال النجارة، هذه مقاولة ديال البيع والشراء، هذه مقاولة ديال الفلاحة، هذه مقاولة خاصة، هذه مقاولة تابعة للدولة. يعني
كاين بزاف ديال الانواع ديال التصنيفات وديال التشكيلات. دونك cette diversité rend difficile la restitution d'une entreprise en fonction de certaines caractéristiques ayant des incidences en termes de relations inter-entreprises et de gestion. دونك كل entreprise هي فريدة من نوعها، وكيخليك انك صعيب ان هذيك لونتربريز تستبدلها بشي انتربريز اخرى بحالها وتصنفها، حيت كل وحده عندها خصائص ديالها والتأثير ديالها في علاقتها بلي زونتربريز الاخرين. Donc par conséquent, il serait judicieux d'établir une typologie sur la base d'ensembles homogènes d'entreprises présentant des caractéristiques communes. Donc حنا دابا كنتيجة بأن لي زونتربريز كاينين أنواع بزاف ومتنوعين بالأشكال والأنواع، دونك حنا ضروري من الضروري وشي حاجة مزيانة أننا نديرو أنواع، نصنفو ونرتبو لي زونتربريز الأنواع. غادي نعتمدو على واحد المجموعة متجانسة ديال لي زونتربريز اللي كيتشابهوا في الصيف اللي كيتشابهوا في الخصائص ديالهم، وهذيك المجموعة المتجانسة ديال لي زونتربريز اللي كلهم بحال بحال غنصنفوهم. بحال مثلا كاع لي زونتربريز اللي هما صغيورين غنقولوا كاينين لي زونتربريز صغيورين، كاع لي زونتربريز اللي هما كبار غنقولوا هما كبار، كاع لي زونتربريز اللي كيخدموا في الفلاحة غنقولوا هادو كيخدموا في الفلاحة. يعني كنبداو نشوفوا شي حوايج اللي اوجه الشبه في لي زونتربريز، واحد الحاجة اللي كتجمعهم كيكونوا متجانسين كيجمعهم واحد الحاجة وكنصنفوهم على اساس ديك الحاجة. وطبعا كاينين دي كريتير، كاينين معايير كيفاش كيتم التصنيف. كاين معايير باش نقول هذه كبيرة ولا هذه صغيرة ولا هذه خاصة ولا هذه عامة ولا هذه فلاحية ولا etc. Donc, deux critères permettent de classer les entreprises, la classification économique et la classification juridique. Donc, qui a la classification économique ou qui a la classification juridique. يعني l'entreprise كاين جوج الخصائص أو المعايير بشكل عام. يعني كاين تصنيف اقتصادي، كنصنفو لونتربريز واحد التصنيف اقتصادي، اولا كنصنفوها واحد التصنيف قانوني. دونك لي كريتير ايكونوميك دو لا كلاسيفيكاسيون لي زونتربريز. دونك غنشوفو الخصائص اولا المعايير الاقتصادية اللي على اساسها كيتم تصنيف المقاولات. Donc la classification économique peut se faire sur la base du critère de l'activité, branche, secteur, filière, ou sur la base du critère de la taille, chiffre d'affaires, valeur d'ajoutée, montant du capital, etc. Nous étudions la classification par activité. Donc هاد المقاولات هادو يعني الترتيب التصنيف الاقتصادي كيكون على مجموعة من المعايير على حساب النشاط. يعني هاد النشاط يعني لا برونش. شنو هي لا برونش؟ لا برونش هما لي زونتربريز اللي كيديروا لو ميم برودوي، يعني هذيك كتسمى اون برونش، هذيك كتسمى اون برونش. وكاين عندنا لو سيكتور يعني واحد القطاع. ان سيكتور يقدروا يكونوا فيه بليزيور برونش، ان سيكتور يقدروا يكونوا فيه بليزيور برونش. بحال مثلا السيكتور ديال المواد ديال لا بوتي والمواد ديال النظافة، تقدر تلقى فيه برونش ديال الصابون، برونش ديال الشامبوان، برونش ديال الحليب. المهم انا عا كنقول تلقى مثلا السيكتور اوتوموبيل تلقى فيه برونش ديال الطوموبيلات، برونش ديال الماطر، برونش ديال التراكتورات. وكاين عندي لا فيليير اللي هي اللي قلت لكم قبيله. لا فيليير كيكون فيها اون امون و اون افال. اون امون هما هادوك اللي كيكونوا في البروسيسوس قبل من لا برودكسيون، قبل لا ترانسفورماسيون، اللي كيجيبوا لا ماتيير بروميير اولا اللي كيجيبوا لومبالاج اكسيتيرا. و نافال هما اللي كيديروا لا ديستريبيسيون. هذيك كتسمى اون فيليير اللي كيكونوا في هاد لاشين دو فالور كيكونوا كينتميو لواحد الفيليير. اولا اننا كنعتمدوا على كنصنفوا لي زونتربريز ايكونوميكمون على حساب معايير ديال لا طاي، يعني الحجم ديال لا ديمونسيون ديال هاد لونتربريز. واش هاد لونتربريز واش صغيره ولا كبيره ولا متوسطه ولا بين وبين، شحال لا طاي ديالها، باش كنعرفوا لونتربريز واش صغيره ولا كبيره ولا متوسطه. يا اما كنعتمدوا على الشيفر دافير ديالها، شحال كتحقق ديال الارباح،
يا اما كنشوفوا لا فالور اجوتي ديالها، يعني لا ريشيس اللي كتخلقها هاد لونتربريز، ولا كنشوفوا شحال راس المال ديال هاد لونتربريز، ولا كنشوفوا ليفيكتيف، يعني هاد لونتربريز شحال من واحد خدام فيها، يعني العدد ديال لي سالاري. كنقولوا مثلا هاد لونتربريز الا كان الشيفر دافير ديالها كيديباسي هاد الحد راه كبيره، الا كانت ما كديباسيش هاد الحد راه صغيره اكسيتيرا، الا كان خدام فيها هاد العدد ديال الناس راه كبيره. دونك باش نشوفوا لا ديمونسيون ديال لونتربريز، دونك هادشي سوا باغ لاكتيفيتي، يعني البرونش والسيكتور والفيليير، ولا باغ لا تاي، هذيك كتسمى كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. دابا غنشوفو باغ اكتيفيتي. حنا دائما كندوي على ايكونوميك، دابا باقي ما كندويش على جيوريديك. اكتيفيتي اللي هي داخله في ايكونوميك. دونك دابا غنشوفو باغ برونش d'activité. Une branche regroupe les entreprises fabriquant la même catégorie de biens en utilisant la même technique et les mêmes matières premières. كما قلت لكم، شنو هي البرونش؟ هما كاع هادوك المقاولات اللي كيصنعوا نفس النوع ديال المنتوج، وكيستخدموا نفس التقنية باش كيصاوبوه، وكيستخدموا يعني نفس المواد الخام الأولية باش يصاوبوه. بحال مثلا لاندستري اغرو اليمونتير، يعني الشركة اللي كتصاوب بمواد لينيرجي، لي بيان ديكيبمون ميناجي، يعني الماكينة ديال الصابون، الميكرووند، المكنسة الكهربائية، اكسيتيرا. ترونسبور، وسائل النقل، هادو كلهم نفس الحاجة. Grâce à la ressemblance de leur gestion, il devient possible de faire des comparaisons entre les entreprises d'une même branche pour en déceler éventuellement les faiblesses et y remédier. Donc, هادوك les entreprises اللي كينتميو لنفس البرونش، حيت هما كيتشابهوا في لي برودوي، كيكونوا بحال بحال، كيخدموا بنفس الطريقة وبنفس التقنية، وكيخدموا كيعتمدوا على نفس مواد الخام. دونك هادشي كيسهل علينا اننا نقارنوا بيناتهم ونشوفوا شكون هي الواعره، شكون هي العيانه، شكون هي اللي كتخدم، شكون اللي ما كتخدمش، باش نشوف كل وحده نقاط القوه ونقاط الضعف ديالها، ونقدروا نصحوا نقاط الضعف اللي لقيناهم. دونك هاد البرونش كتمكن واحد المقارنه. ما غنقارنش شركه كتصاوب الشامبوان مع شركه كتصاوب الحليب، شكون هي اللي كتربح، شكون هي اللي كدير لاكتيفيتي مزيان. لا، كنشوف لي زونتربريز اللي في نفس برونش، وهادشي هما كيتشابهوا، كيخليني نعرف شكون اللي احسن من الاخرى. À cet effet, des ratios d'entreprise peuvent être comparés à d'autres firmes ou à des ratios établis pour la branche. يعني مثلا كنشوفوا مثلا الشيفر دافير ديال هذاك البرونش داكتيفيتي كامل، مثلا شحال في شحال، وكنشوفوا الشيفر دافير ديال لونتربريز اللي حنا باغيين نقارنو ندرسوها، وكنشوفوا شحال كتحقق. كنشوفوا مثلا الريزولطا ديكسبلوطاسيون ديال واحد لونتربريز في هذيك السيكتور داكتيفيتي، غنشوفوا لا مويان ديال الريزولطا ديكسبلوطاسيون كنقارنوا مع حنا. غنشوفوا مثلا لا مويان ديال لوطو فينونسمون كنقارنوا مع لوطو فينونسمون ديالنا. هذاك الشيء اللي كاين كنشوفوا في لاناليز داكتيفيتي دي في لو اس جي، وكتقارن. Les entreprises d'une même branche peuvent regrouper certaines fractions de leur activité et créer des services communs, en l'occurrence de recherche, d'achat ou de vente. الانتربريز اللي كاينين في نفس البرونش يقدروا يتجمعوا، وبعض الامور اللي كيكونوا بعض جزء من الخدمه ديالهم كيبداو يتعاونوا بيناتهم، يعني كيبداو يديروا بعض الخدمات اللي كتكون بينات. بحال مثلا هما كاملين كياخدوا واحد الماده الاوليه، فهما كيمشيو كيبداو يشريو، كيتجمعوا، كيتفقوا على واحد الفورنيسور. دابا هو اللي كان كيبيع لكل وحده فيهم، هما لقاو راسهم كيشريوهم من عندو، فغيمشيو هادوك الشركات كاملين اللي كاينين في هذاك البرونش داكتيفيتي، وغيديروا ايد في ايد وغيتفقوا عليه، وغيوليو هما كيشكلوا واحد القوه. غيولي هو غير كيغمض في عينيه ما يقدر يصوت في الريق، بحال كيتحدوا عليه. وإلا قال لا لشي وحده، بحال قال لهاديك البرونش داكتيفيتي كامله لا، او كيبداو هما كيشريو من عنده بالثمن اللي بغاو، او كيبداو كيفرضوا عليه الوقت اللي بغاو. دونك كيبداو كيديروا واحد الخدمه بيناتهم كوما، كيتفقوا.
يعني كيتعلق الامر كيفاش كيبحثوا على لي فورنيسور، كيبداو يديروا مثلا، هما باغيين يطوروا البرودوي ديالهم، هما عندهم نفس الذي، كيتشاركوا وكيديروا واحد لابو دو غوشيرش كيتشاركوا فيه باش كيديروا التطوير والبحث العلمي. كيبداو يشريو مع بعضياتهم، كيبيعوا اونصومبل في كيديروا شي شركة هما اللي بحال المرجان بحال اسيما فين كيبيعوا لي برودوي ديالهم اكسيتيرا. دابا شفنا البرانش، دابا غنشوفو السيكتور. Donc, à la différence de la notion de branche, le secteur regroupe les entreprises ayant la même activité principale. Donc, le secteur, ما كتلقاش فيه les entreprises اللي كيديروا le même produit، اللي كيصاوبوا le même catégorie de produits. Les entreprises اللي كيصاوبوا le même catégorie de produits هادوك كيتسماو branche d'activité، لأنهم كلهم كيصاوبوا الميم كاتيجوري دو برودوي، يعني عندهم لو ميم برودوي بنفس لا تكنولوجي بنفس الماتيير بروميير اكسيتيرا. دابا هنا كندويو على الاكتيفيتي برينسيبال، يعني النشاط الاساسي اولا لو ميتيي برينسيبال اولا المهنه الاساسيه. مثلا كل انتربريز كتلقى عندها واحد النشاط اساسي، بحال مثلا غير باغ اكزومبل غنقول مثلا سامسونج النشاط الاساسي ديالها مثلا هو التليفونات مثلا، هذا هو لاكتيفيتي برينسيبال. وغتلقى مثلا مع هاد التليفونات غتلقاها كتصاوب لي شارجور، اولا كتصاوب لي كيت، اولا كتصاوب التلفازات، يعني كتلقاها داخله لواحد شي حاجه اخرى. دونك هي كتصاوب برينسيبالمون، كتصاوب واحد البرودوي، هذاك هو البرينسيبال. ولكن كاينين عندها دوطخ برودوي كديرهم، هادوك كيبقاو متفرعين. يعني لونتربريز كتكون عندها واحد الحرفة، واحد المهنة، بحال مثلا واحد لونتربريز اللي مثلا لاكتيفيتي برينسيبال ديالها هي الفلاحة. فالفلاحة تقدر تلقى مثلا كدير حتى الجارديناج، كتبيع الدلاع، كتبيع الرمان، وتقدر تلقاها مثلا كدير تربية المواشي وكدير تربية الدواجن، كتلقاها. ولكن لاكتيفيتي برينسيبال هي كنقولوا فلاحة. هاد الفلاحة غيخرجوا منها بزاف ديال لي برودوي ديال الحوايج. كنتمنى نكون وصلت لكم ليدي. يعني ماشي بحال البرونش كنهضروا على لو ميم برودوي، ميم كاتيجوري دو برودوي. اما سيكتور كنهضروا على لو ميم اكتيفيتي برينسيبال. Donc Colin Clark et Fourastier, donc Fisher, Colin Clark et Fourastier ont étudié 3 secteurs. Donc هاد فيشر وكولين كلارك وفوغاستي، والاساسي فيهم هو كولين كلارك، لقاو بان الاقتصاد كينقسم لثلاثه ديال لي سيكتور اساسيين. ليكونومي كتنقسم لثلاثه ديال القطاعات اساسيه. كاين عندنا لو سيكتور بريمير، القطاع الاولي. هو كي regroupe les entreprises dont l'activité principale est l'exploitation des ressources naturelles. Donc le secteur primaire كيجمع كاع هادوك المقاولات اللي عندهم كنشاط اساسي الاستغلال ديال الموارد الطبيعيه، الاستغلال ديال لا ناتور بلا ما يغيروا، بلا ما يحولوا، بلا ما يبدلوا. بحالاش؟ بحال لاغريكولتور، الفلاحه، الصيد البحري، المناجم، دوك المقالع اللي كيجبدوا شي حاجه من الارض. يعني شي واحد اللي ما كيديرش لا ترانسفورماسيون، اللي ما كيديرش الصناعه، يعني كيتعامل مع الطبيعه. يعني اما كيفلح الارض، كيصيد الحوت من البحر، كيجبد الذهب من الارض. يعني نشاط اساسي انه كيستغل الطبيعه. دونك هذا لو سيكتور بريمير. كاين عندي لو سيكتور سكوندير، القطاع الثانوي، اللي هو اللي فيه كاع هذوك الشركات اللي كيديروا لا ترانسفورماسيون، يعني اللي كيجيبوا واحد الماتيير بروميير، واحد البرودوي انترميديير، كيديروا عليه دي موديفيكاسيون وكيدخلوه في واحد البروسيسوس دو برودكسيون
باش كيخرجوا لينا ان برودوي فيني. بحالاش بحال اندستري باتيمون، طرافو بيبليك اكسيتيرا. دونك هادو الصناعات، هادو غير اكزومبل. بحال مثلا باتيمون كيجيبوا الرمله وكيجيبوا السيما وكيجيبوا الكياس، كيجيبوا الحديد، وكيخلط داكشي كامل وكيترونسفورمي ليا الدار ولا العماره ولا الفيلا. دونك هذا كيتسمى لو سيكتور سكوندير. اولا كنجيب المداد والبلاستيك وهادي باش في الاخر كنصاوب ستيلو، يعني كنحول هذاك الماده الاوليه لواحد الحاجه، الصناعه، كندير لا ترانسفورماسيون. كاع لي زونتربريز اللي كيديروا بحال هكا كيدخلوا في السيكتور سكوندير ولا اندستريال. كاين عندي لو سيكتور تيرسيير، فيه كاع لي فيرم هما لي زونتربريز dont l'activité principale est la prestation de service. يعني هاد لو سيكتور تيرسيير في كاع هادوك الشركات اللي النشاط ديالهم الاساسي هو انهم كيقدموا خدمات، بحال الابناك، شركات التامين، شركات النقل، وحتى لي زونتربريز كوميرسيال، يعني الشركات اللي كيديروا دو نيغوس، اللي كيشريو السلعه بلا ما يديروا ترانسفورماسيون، كيشري السلعه بالجمله واحد الثمن طايح، كيستوكيها وكيقلب فيها البيع. دونك هذا السيكتور تيرسيير. كاينين اللي كيزيدوا لو سيكتور كاترنير، كاترونير ولا شي نطق ديالو بحال هكا، يعني واحد السيكتور رابع اللي هو لونتيك لي نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون اي دو كومونيكاسيون، يعني اللي فيه داكشي ديال لانفورماتيك، لي ريزو، لي لوجيسيال اكسيتيرا. ما علينا. دونك هذا سولون كولين كلارك، فيشير اي فوراستي. يعني انا نقدروا نقسموا لو سيكتور ليكونومي ل 3 سيكتور: سيكتور بريمير، سيكتور سكوندير و تيرسيير. بريمير هو اللي كيتعامل ليا مباشره، كيستغل ليا الموارد الطبيعيه، الفلاحه، الصيد البحري اكسيتيرا. سكوندير هو اي شركه كدير لا ترانسفورماسيون ديال واحد الماتيير بروميير لواحد البرودوي فيني. التيرسيير هو اي شركه اللي لاكتيفيتي برينسيبال ديالها كتقدم واحد الخدمه، بنكه، حلاق، شركه ديال التجميل اكسيتيرا. داكوغ. دابا غنشوفو كلاسيفيكاسيون بار فيليير. دونك هادشي كامل par, par branche d'activité, par secteur d'activité, par filière, هذه كتسمى la classification juridique économique désolé économique. حيت حنا قلنا بان l'entreprise غناخدو حنا دو كريتير اسونسيال، يا اما ايكونوميك ولا juridique. Donc classification par filière. La filière est un enchaînement كما قلت لكم سلسلة d'activités complémentaires qui aboutissent à la mise à disposition d'un produit industriel ou de consommation finale. يعني شنو هي لا فيليير؟ لا فيليير هو واحد السلسلة، واحد التسلسل، يعني حلقة، شركة من وراء شركة من وراء شركة، من الشركة الأصل إلى الشركة الأخرى، الأنشطة ديال هاد الشركات مثلا الشركة، عندي الشركة هي اللي كتبدا هاد السلسلة، من وراها الشركة بي، من وراها الشركة سي. يعني الشركة كتعتمد على الشركة بي، الشركة بي كتعتمد على و بي كتعتمد على سي، والسي تا هي كتعتمد، كاين واحد الاعتمادية بيناتهم، كاين واحد السلسلة، شي كيكمل شي، وهداك البرودوي كيدوز حتى كيوصل عند عند داك المستهلك النهائي اللي غيستهلكو. Donc la filière peut commencer par l'extraction de la matière première, sa transformation, sa distribution au consommateur. Filière de textile, filière de la pêche, filière de l'automobile. D'accord. بحال مثلا واحد الشركة كتمشي كدير البيش ماريتيم، كتصيد. الشركة كتمشي كتصيد البحر، شركة مثلا في المرسى كتمشي لأعالي البحار وكتجيب السمك، هذه شركة. كاينة شركة أخرى اللي كتشد هاد الحوت هذا مثلا، وكديرو في واحد العلب، وكديرو في واحد لومبالاج، اولا كتشريه وكديرو في واحد لومبالاج، وكديرو في دي بواط كبار وكتبيعو.
كاينه شركه كتشري هذاك الحوت في هذاك لومبالاج وكتستوكيه عندها في لي غايون ديالها، كديستريبييه. دونك هادو كلهم شركات كيدخلوا في نفس الفيليير. هاد الفيليير يعني واحد التسلسل ديال الانشطه المتكامله فيما بيناتهم. كنتمنى يكون هادشي مفهوم. داكوغ. و بيان سور الا درنا كلاسيفيكاسيون بار لا تاي، راه كنقولوا واحد لونتربريز واش إلي بوتيت ولا إلي مويان ولا بوتيت مويان اونتربريز ولا غروند اونتربريز. يا اما كنعتمدوا على شحال عندهم ديال ليفيكتيف، ولا كنعتمدوا على الشيفر دافير، ولا كنعتمدوا على اكسيتيرا. من بعد غادي نشوفوا الكريتير جوريديك. الكريتير جوريديك يعني هما الخصائص او المعايير القانونيه. نورمالمون كاينين جوج الحوايج اساسيه. لونتربريز قانونيا اما هي اونتربريز اللي هي عموميه بيبليك، يعني الكابيتال ديالها كتكون شاده الدوله وكتسيرها، اولا كتسيرها الدوله. اولا اون اونتربريز بريفي. اونتربريز بريفي يعني الكابيتال ديالها ديال واحد الشخص اللي هو بريفي بارتيكولي، بحالك انت ولا انا ولا اي واحد. والناس اللي كيسيروا هاد الشركه هما ناس بريفي. وهاد الشركه اللي هي بريفي مثلا كتلقى يا اما شركه انديفيدويال، كتلقى واحد الشخص الباترون هو كيخدم بوحدو، اولا كتلقى اون اونتربريز سوسيتير، يعني كاينه ان سوسيتي، يعني كتلقى الشركه كاينين شركاء ولا دي زاسوسيي اكثر من واحد. دونك غنشوفوا هادشي من بعد ان شاء الله في فيديو الماجي ان شاء الله، باش ما نطولش عليكم باش ما يكونش الفيديو طويل. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي. تابوناو لاشين. بالتوفيق والى اللقاء.